كلمتين وبس. حلقة بعنوان هو بيحب بعقله، هي بتحب بقلبها. أول حاجة نفهمها، عشان العلاقة الزوجية تكون ناجحة لازم كل واحد فينا يفهم طريقة تفكير الطرف الآخر. الرجل والمرأة بيختلفوا في حاجات كتير، زي الاهتمامات والاحتياجات وطريقة التفكير وطريقة التعبير عن العواطف. التعبير العاطفي بين الرجل والمرأة، كل واحد فينا بيعبر عن حبه بطريقة مختلفة. الراجل في العادة بيعبر عن حبه بالحماية والرعاية. المرأة بتعبر عن حبها بالاهتمام الشخصي والتركيز على شخص الحبيب. الراجل بيظن إن الحب في الحماية بيكفي. لما الراجل بيدي لزوجته الأمان والرعاية، هو بيعتقد إنها هتفهم من غير ما يقول إن ده تعبير عن حب. لكن المرأة مش كده، هي محتاجة اهتمام شخصي دائم منه. الحب عند المرأة هو الاهتمام الشخصي. بالنسبة للمرأة، الحب هو الاهتمام الشخصي المستمر. هي مش بس بتكتفي بالاهتمام العام بالمنزل أو الاحتياجات المادية، هي عايزة تحس بحب الرجل ليها كشخص. الراجل مش فاهم اختلاف التعبير العاطفي. الراجل في كتير من الأحيان مش قادر يفهم ليه الزوجة عايزة دايما تعبيرات عاطفية مختلفة. هو بيفكر إن المرأة بتضغط عليه أو بتطلب منه حاجات مش مناسبة لشخصيته. المرأة بتشعر بالإهمال لو الراجل معبرش بالكلام. المرأة في الغالب بتحس إن الراجل مش مهتم بيها لما ما بيعبرش بالكلمات أو اللمسات أو الهدايا البسيطة. هي محتاجة تحس إنه مهتم بيها كإنسانة، مش بس كزوجة. الراجل بيعتقد إن اهتمامه بالماديات بيكفي. الراجل بيفكر إن كونه بيعتني بالمنزل ويوفر احتياجات الأسرة المادية هو تعبير كافي عن حبه، لكنه مش دايما بيكون كافي بالنسبة للمرأة. خلافات بسبب طريقة التعبير عن الحب. كل واحد فينا مصمم على طريقة التعبير الخاصة بيه، وبيطلب من الآخر يفهمها. لكن مش دايما بنحاول نكون مرنين أو نتقبل أسلوب الآخر، والنتيجة بتكون خلافات وفجوة نفسية بين الطرفين. طب والحل إيه؟ على الراجل تغيير أسلوبه في التعبير العاطفي. الراجل لازم يغير طريقة تعبيره عن الحب، ويبدأ يتعلم كيفية الاهتمام بزوجته بطريقة تليق بيها وتناسب احتياجاتها العاطفية. على الرجل ألا ينتقد الزوجة في حاجاتها العاطفية. الراجل لازم ما ينتقدش زوجته لما تطلب كلمة حب أو لمسة عاطفية. مش معقول يعتبر ده حاجة غريبة أو تضييق عليه، لأن ده احتياج طبيعي عند المرأة. على الراجل لا يستهين بمشاعر الزوجة. لازم الراجل ما يستهونش بمشاعر زوجته ويقول عليها إنها مراهقة أو إنها عايزة اهتمام مؤقت. العاطفة مش ليها وقت معين، هي حاجة مستمرة طول الوقت. على المرأة ألا تطالب بتعبير عاطفي مصطنع. على المرأة أن تحترم طريقة الرجل في التعبير عن الحب، وما تطلبش منه تعبير عن مشاعره بالطريقة اللي لو اتفرضت عليه هيحس بالتأييد. على المرأة لا تطالب الاهتمام طول الوقت. لازم المرأة تحترم مشاعر زوجها، ولا تذكره طول الوقت بأنها محتاجة منه أن يهتم بيها. الاهتمام لازم يكون من قلبه، مش بسبب طلباتها المستمرة. على المرأة فهم المشاعر من الأفعال بدلا من الانتظار للكلمات. على المرأة أن تحاول فهم مشاعر زوجها من خلال تصرفاته اليومية وعنايته بيها، بدون أن تطلب منه أن يعبر دائما بالألفاظ. الخلاصة، الاختلافات في التعبير عن الحب بين الرجل والمرأة مش حاجات سلبية، لكن لو كل طرف حاول يتفهم مشاعر الآخر واحتياجاته هيتكون علاقة أكثر توازن وتناغم. المهم هو الاحترام المتبادل والمرونة في التعامل مع اختلاف أساليب التعبير. كلمتين وبس. إعداد وتقديم صموئيل القمص، ماجستير بشورة من جامعة هولي صوفيا.